السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله بإذن الله جبت لكم طريقة بسيطة اللي هي نقولوا احنا اسفنز، ولا الفطاير، نوع من الفطاير بس حنفليه بنقولها اسفنز. يعني هو بسيط جدا. عندك كشيك برة، كشيك سكر، كشيك ملح، ودقيق فرينة. وناخدوا هادو المقادير كلهم زي توا، نخلطوهم مع بعضهم بالطريقة هذه، ونبدو بشوية بشوية نعجنوهم بالمية، ونحطوا معاهم زيت زيتون، ونبدو في العجن. عجناه بالطريقة هذه، لازم تكون عجينته رطبة. الطريقة هي توا نخلوه يستريح، نغطوه ببلاستيك وخلوه لمدة ساعة. العجينة متاعنا جاهزة. شوفوا، نبدو في القلي. بعد ذلك بنفس الطريقة اللي تشوف فيها توا نطرحها على ورق الزبدة باش تساعدنا في القلي. امشي معي خطوة بخطوة بإذن الله هتشوفوا كيف الطريقة. هذه الطريقة نحطوا الورق، حاولوا كيف تملحوا الورقة بكل سهولة. هي تتلحى معنا على طول، بس تاخد الزيت السخون على طول تطلع معنا الورقة بالطريقة هذه. نوريكم واحدة ثانية ونلحق الورقة بكل بساطة. تتطوى هيك ونخلوها تتقلى بالزيت. جينا لنهاية اسفنز الطريقة هذه. اسفنزات ما شاء الله طيبات، حاجة حلوة، فطاير يصلحوا للصباح، حاجة طيبة، حاجة اسفنجية، وصحتين على قلوبكم.